مرحبا، كيفكن حبايبي؟ شو اخباركم؟ اليوم اكلتنا شاكرية ورز، بس شاكرية بالدجاج اليوم. ان شاء الله فيديوهات جاية بتشوفوا شاكرية باللحمة. هلا مثل ما شايفين انا طبعا ناقعة دجاج بليمون، شرايح ليمون وكاسة خل وملح. غسلتهم ونظفتهم، هلا حطيتهم بالطنجرة مع ورق غار وبصل، بدي فور عليهم. هي حطينا لهم مي، عبينا الطنجرة مي، رفعتهم على الغاز. هلا هي بعد ما فاروا، هلا في ناس بتقش الزفرة وتنظف المي من الوش منيح، وبيكملوا حط البهارات عليهم وبيكملوا طبخهم. انا ما بحب هي الطريقة، انا برجع بغسلهم وبرجع بغير المي مرة تانية، لانه انا كثير بتجاكر من الدجاج يعني. هلا هون رجعت حطيتهم بالطنجرة بعد ما غسلتهم. هلا رح ارجع اغسلهم اخر مرة. هلا معي ورق غار وهيل وعواد قرفة وبصلة. هاي رجعنا حطينا كمان مي مشان نرجع نفور عليهم مرة تانية. هلا وقت الطبخ المزبوط. هلا حطيت معلقتين ملح، تقريبا معلقة ونص ملح، وهي يعني شوية زنجبيل بودرة. هلا بعد ما خلصوا واستووا، طبعا بعير لهم انا 3/4 الساعة يكونوا معي مستويين. هلا اجى وقت اللبن. هلا انا بحبها لهي الطريقة، بحب اساويهم بالمنخلة صفيهم، بحسهم ما راح يفرطوا هيك. طبعا عندي 5 كيلو لبن، وال5 كيلو لبن تقريبا بحط لهم نص علبة مي لكل كيلو لبن، معلقة نشا. يعني عندي 5 كيلو بحط لهم 5 معالق نشا كبار. وهلا بدي احط معلقتين ملح، وهلا بحركهم مع بعض ليذوبوا. خبروني انتو مجربينها بالدجاج، بتحبوها ما بتحبوها، اكتبوا لي بالتعليقات. وهلا كمان عم نزلهم بقلب المنخلة. وهلا هيك صار اللبن معي جاهز، بدي ارفعه على النار. واهم شغلة ما تنقام ايدنا من التحريك. اللهم صل على النبي، صلوا على النبي. شايفين ما احلى هالمنظر؟ وهي الدجاجات بعد ما استووا عم طلعهم. هلا هون عم نحرك اللبنات، غلوا هن تقريبا معي هون. هلا بدي احط لهم تقريبا 3 إلى 4 كبجايات مرقة، مرقة من مية الدجاج. وهي الدجاج عندي تفتفت وصار جاهز. مرقة الدجاج اللي بتنحط بتعطي زكاوة للأكلة. وهلا شايفين الدجاجات عم ننزلهم، بسم الله ما شاء الله، ان شاء الله الف صحة وهنا طبعا على قلبكم وقلبي. اهم شيء تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات وتحطوا لي like للفيديو وتعلقوا لي خيرات الله، تعليقات حلوة مثلكم مشان اعرف مين عم يتابع الفيديو واذا عجبتكم الطبخة. واكيد اكتبوا لي اذا دايقينها بالدجاج ولا لا. ان شاء الله فيديوهات تانية بتشوفوها باللحمة. شايفين قوامها ما احلى؟ هلا هون صارت معي الشاكرية جاهزة، عم بسكبها. طبعا هدول الاصوات بنتي وبنت اختي بيسلموا عليكم والله. شايفين ما احلاهم، صار منظرهم سكبوا، صاروا جاهزين للتقديم. هلا رح اقلي الشعيرية، انتقلنا لمرحلة الرز. هلا رح اقلي الشعيرية. طبعا اختي قاعدة ناحية عم تتفرج على المونتاج كيف عم يصير. هي قلينا الشعيرية وحطينا الرزات، هي حطينا المية. طبعا مثل العادة انتو شايفين الرز فيديوهات سابقة، ملح وفلفل. هلا بشوفكم نقطة التقديم. وهي اطيب شاكرية دجاج بالعالم. بتمنى تعجبكم وبتمنى تحبوها وتجربوا. ان شاء الله الف صحة على قلبكم وقلبي. بشوفكم بالفيديو الجاي ان شاء الله. بس لا تنسوا تجربوها، واهم شي لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. بحبكم خيرات الله. وهي بنتي عم تقلكم سلام.